السلام عليكم خوتي وحبابي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم كنتواجدوا هنايا في الساحة محمد السادس مدينة الحسيمه. بغيت نوريكم ان شاء الله اليوم الاجواء اللي كتعيشها مدينة الحسيمه نظرا للظروف التي تعيشها منطقة الحوز، يعني الزلزال اللي ضرب عندهم. وحنايا مدينة الحسيمه طوعات باش دير واحد القافلة ديال الاغطيه والملابس والمواد الغذائية اليوم الثالث على التوالي. وحنايا كنديروا تبرعات، الناس كيجيو كيساهموا من كل المناطق مدينة الحسيمه. ما شاء الله اللهم بارك، الناس ديالنا ديال الريف كرماء ما شاء الله. بغيت يعني تفرجوا معايا هذا الفيديو. وبالنسبة للناس اللي ماتوا في اقليم الحوز او في مراكش او في المدن المجاورة، سمحوا لي راه ما كنعرفش نهضر شوية العربية، غير سمحوا لي وصافي. المهم بغيت نقول لكم الناس اللي ماتوا الله يرحمهم ويغفر لهم يا رب العالمين، والناس اللي يعني مازال حيين كنطلب لهم الشفاء ان شاء الله يا رب العالمين. وحنايا القلوب ديالنا صراحة يعني صراحة القلوب ديالنا معاهم. وكنتمنى تفرجوا هذا الفيديو حتى الاخر وتشوفوا الاجواء اللي كتعيشها مدينة الحسيمه ومع يعني المتضررين ديالنا والمنكوبين ديالنا ديال اقليم الحوز. كنتمنى تفرجوا الفيديو. ساكنة الحسيمه يتضامنون مع اقليم الحوز. جوج الكاميونات راه عامرين ومازال غيجيو واحد جوج اخرين، والبارح راه عمرو ثلاثة تبارك الله، وكذلك مول البارح. من هنا من مدينة الحسيمه، وكنشكروا السي عادل الزناقي على هاد الالتفاته اللي دار وعلى هاد التضامن اللي دار من اقليم الحسيمه، من مدينة الحسيمه بالضبط، من ساحة محمد السادس. كما كتشوفوا الناس كيساهموا بالاغطيه والملابس والمواد الغذائية، والناس مازال كيجيو كيساهموا، كيجيو من كل منطقة، من كل حومه، من كل درب، من كل شارع، من كل زنقه، كيجيو كيطوعوا. واخا ما عندوش بنادم باش يطوع كيجي كيدير يدو، كيهز، كيساعد والا بالقليل. ما شاء الله الشباب ديالنا منطقة او مدينة الحسيمه كيساعدوا، وما نساوش الرجال والعيالات، النساء بالولاد، يعني بكل الاجناس، كلشي كيجيو كيشاركوا هنايا في هاد الحملة ديال التبرع بالاغطيه والمواد الغذائية والالبسه. كما كتشوفوا ما شاء الله اللهم بارك في شبابنا ورجال مدينتنا الحبيبة الحسيمة، الريف. يتضامنون مع إقليم الحوز التي تضرروا بالزلزال. كما لقيتو مازال الناس كيجيو كيحطوا مساعدات ما شاء الله. خوتي المساعدات قافلة تضامنية من ميناء الحسيمة اتجاه الحوز إن شاء الله. والله لا بوريشة. كما كتشوفوا من ساحة محمد السادس الشاحنة غتنطلق ان شاء الله، دابا شوية غتنطلق، والناس مازال كيجيو تبرعات والشاحنات مازال كيجيو باش يعمروا التبرعات ديال المحسنين، جزاهم الله خيرا وأعانهم الله. إخواني الكرام، أستودعكم في هذا الفيديو إلى الفيديو اللاحق بإذن الله. إلى اللقاء. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.